تنفيذ هذه النشاطات بالتنسيق مع شبكة مؤسسات يونيفوك في الدول العربية، والتي تضم 35 مؤسسة تربوية وتدريبية تتبع وزارات التربية والتعليم ومؤسسات التدريب المهني والتقني. وهنا أستذكر الدعم الذي تلقته اليونسكو من وزارة التربية والتعليم في مملكة البحرين ووزارة التربية والتعليم في سلطنة عمان في قضايا ربط التعليم باحتياجات سوق العمل وتعزيز التعليم للريادة في برامج التعليم والتدريب. وتركز ورقة عمل اليونسكو لبرنامج مؤتمركم هذا على مجموعة من النماذج والخبرات لتعزيز دور التعليم للريادة في خلق فرص عمل للخريجين والشباب. وتضمنت هذه النماذج الشراكة بين القطاعين العام والخاص والمؤسسات ومراكز التدريب والتأهيل الريادية في دول الخليج العربية، وتطوير المعايير الوطنية لتعليم ريادة الأعمال والتعليم والتنمية المستدامة. ونأمل أن تركز مناقشات وتوصيات هذا المؤتمر الدولي الثالث على أساليب الحد من هجرة الشباب في المنطقة العربية والتوجه إلى مناطق أخرى من العالم بهدف الحصول على فرص وظيفة أفضل، وبالتالي المساهمة في التنمية الاقتصادية والاجتماعية للمجتمع العربي. أيها الحفل الكريم، أتوجه مرة أخرى بالشكر الجزيل لصاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي عضو المجلس الأعلى حاكم الشارقة على تفضله برعاية هذا المؤتمر وعلى الدعم اللامحدود لمركز اليونسكو التربوي بالشارقة. كل الشكر والتقدير لمعالي المهندس حسن إبراهيم الحمادي وزير التربية والتعليم وسعادة الدكتورة مهرة هلال مديرة المركز على الإعداد لهذا المؤتمر وحشد الجهود لإنجاحه، متمنيا لكم جميعا كل التوفيق في تحقيق أهداف هذا المؤتمر. دمتم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن المركز الإقليمي للتخطيط التربوي بالشارقة يسعد في هذا اليوم بهذا الجمع الكريم من الساسة وصانعي القرارات والخبراء العلماء وقادة الميدان الذين يلتقون تبادل الفكر والرؤى فيما استجد في العالم في هذا المجال كي يجيبوا على التساؤلات المحيرة دائما: كيف لنا أن ننشغل ونندمج في صناعة مستقبلنا؟ وكيف نحول تهديدات المستقبل إلى فرص؟ وكيف نتحول بمجتمعنا فعلا لا قولا إلى مجتمع متجدد قائم على المعرفة ويقدر الابتكار والمبتكرين؟ هذه هي الفرصة التي يتيحها المركز الإقليمي للتخطيط التربوي للإجابة على هذه التساؤلات. أعزائي الحضور، أترككم مع مديرة الأستاذة مهرة هلال المطيوي، فلتتفضل مشكورة. الرحمن الرحيم. الحمد لله السميع، والصلاة والسلام على أعظم قائد أرسل برسالته الخير وسط العلم والتقدم. وبعد، سعادة حمد بن سيف الهمامي مدير مكتب اليونسكو الإقليمي ببيروت، ممثل المدير العام للمنظمة الدولية للتربية والعلوم والثقافة في هذا المؤتمر، معالي الدكتور علي بن عبد الخالق القرني المدير العام لمكتب التربية العربي لدول الخليج، سعادة مروان الصوالح وكيل وزارة التربية والتعليم للشؤون الأكاديمية، سعادة الوكلاء الوزارة والوكلاء المساعدين، السيدات والسادة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجتمع اليوم تحت سماء شارقة العلم والثقافة وفي جامعة الشارقة صرح العلم الشامخ ونبراس المعرفة الواضح، وبرعاية كريمة من رجل العلم والأدب راعي الثقافة والفن والتاريخ سيدي صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي حفظه الله، عضو المجلس الأعلى للاتحاد حاكم الشارقة.
هذا الجمع الذي ازداد تألقا وزهوا وفخرا بمشاركة كوكبة من الخبراء والعلماء والقادة التربويين الذين يحرص المركز الإقليمي للتخطيط التربوي على الاستزادة من علمهم والاستفادة من تجاربهم المتميزة ومشاركاتهم القيمة والهادفة في كل فعالية علمية وتربوية ينظمها المركز أو يدعو لها، وذلك إيمانا منه بأهمية دورهم وإسهاماتهم في تنمية وتطوير مسيرة التعليم التي تعتبر عمادا للتنمية ببعديها البشري والمادي، وطريقا للتقدم والرقي، ومفتاح الريادة والصدارة التي نسعى لها جميعا في دولة الإمارات حكاما وشعبا سماء وأرضا. كلنا نحمل فكر زايد ونسير في الدرب الذي خطه لنا، ونسعى كما قال والدنا الشيخ سلطان لما يحبه زايد، نسعى لبناء الإنسان وتطوير فكره وصناعة شخصيته، فهو الثروة الوطن الحقيقية، فالإنسان أساس الحضارة. لذا فقد جعلت حكومتنا الرشيدة التعليم في طليعة اهتماماتها وأولوياتها، فتصدر ورصدت له الميزانيات الضخمة وحشدت الجهود من أجل تطوير مؤسساته التعليمية وتنمية قاداتها للنهوض بدورها في إعداد مواطن الإمارات الصالح الملتزم بقيمه والمنتمي لوطنه. فهذه المؤسسات هي مصانع الرجال ومنارات وبها ترتقي الأمة. ومن هذا فقد برزت فكرة عقد المؤتمر الدولي عنوان التعليم للمستقبل من التخطيط للتطبيق، والذي تم لذا فقد جاء اختيار التعليم للمستقبل إلى النظام الاقتصادي المبني على إنتاج المعرفة، والذي يتبنى الثاني وأنه يتناول التعليم والابتكار. لقد تبنت دولة الإمارات العربية أن هذه الظواهر العلمية لم تدعم قادتنا الكرام وجهود المخلصين من رواد التربية والتعليم وكل المهتمين بالشأن التعليمي، ونعد ذاتها وتجاربها الناجحة الكثير من الآمال والرؤى والطموح، ونستمد من إسهاماتها الرائدة وتجاربها الناجحة أبعاداً لمستقبل مشرق لدول الخليج العربي واليمن وغيرها من الدول العربية. في الختام أتوجه بالشكر والتقدير مرة أخرى لصاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي الذي تمثل رعايته الكريمة لهذا المنتدى التربوي أكبر حافز يدفعنا لمواصلة مسيرتنا في إثراء الفكر التربوي وإبراز التجارب الناجحة والخبرات المتميزة وجمعها تحت مظلة واحدة تتوحد من خلالها الرؤى وتسمو الأفكار وترتقي الممارسات وتتضح معالم المستقبل. كما وجه الشكر لمعالي حسين إبراهيم الحمادي وزير التربية والتعليم الذي لم يألو جهدا في دعم مسيرة المركز الإقليمي وتفعيل دوره وتعزيز مشاركاته وتقدير جهوده في مجال التربية والتعليم. والشكر موصول لكم حضورنا الكريم، فأنتم ثروتنا
وعمادنا لمستقبل أفضل ووطن بالعلم يسمو ويفخر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تتنافس الدول المتقدمة بالمعرفة التي تنتجها وتتمتع شعوبها بعوائدها، وأنه لا سبيل للدول الطامحة بالتقدم واللحاق بركب الدول المتقدمة إلا بالتعلم القائم على المعرفة. التعليم الذي يكتسب من خلاله الطلاب والمهارات والاتجاهات اللازمة لتوليد المعرفة وإنتاجها، ولا يكون ذلك إلا بتعليم المستقبل القائم على الاستشراف الدقيق وبناء القدرات والتصميم على الريادة. ندعوكم للجلسة الأولى، التعليم للمستقبل والتنمية القائم على المعرفة، وندعو رئيس الجلسة معالي أستاذ الدكتور تيسير منيزير النعيمي فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. يشرفني ويسعدني أن أطلب من الزميلين الدكتور بول كوستير والدكتور عبد اللطيف الشامسي للتفضل للجلوس على المنصة لعرض ورقتي العمل في هذه الجلسة الأولى. بداية أود أن أتقدم بجزيل الشكر والعرفان إلى المركز الإقليمي للتخطيط التربوي، مديراً وخبراء وعاملين في هذا المركز على دعوتهم الكريمة وتكليفي بإدارة هذه الجلسة. هذه الجلسة عنوانها هو التعليم للمستقبل والتنمية القائمة على المعرفة، وبالتالي هي تتناغم تماما مع الشعار العام لهذا المؤتمر الدولي الثالث للمركز. ويسعدني أن أقدم الزميلين الكريمين صاحبي ورقتي العمل الدكتور بول كوستير. ورقة العمل هي التعليم للمستقبل القائم على المعرفة، الاستشراف والبناء. الدكتور بول هو نائب المدير مدير المعهد الدولي للتخطيط التربوي RCEP في باريس، وهو أحد أذرعة منظمة اليونسكو الفنية، وله خبرات واسعة وغنية في مجالات تخطيط التعليم واقتصاديات التعليم. تدرج مهنيا في مسار مهني غني، تراكمت الخبرة في مجالات الدراسات والبحوث، بحوث السياسات واقتصاديات التعليم واستشراف المستقبل. الورقة الثانية للزميل الدكتور عبد اللطيف الشامسي. الدكتور عبد اللطيف مدير مجمع كليات التقنية العليا في دولة الإمارات العربية المتحدة، والدكتور عبد اللطيف يحمل درجة الدكتوراه في الهندسة الميكانيكية من جامعة ديوك في الولايات المتحدة الأمريكية، ويعمل أستاذاً في جامعة الإمارات، وسجله المهني حافل، إذ كان مديراً عاماً لمعهد التكنولوجيا التطبيقية، وهو نشط وفعال على الساحة الوطنية فيما يتعلق بكل المسائل المعنية بتطوير التعليم وإصلاح التعليم، لا سيما في ضوء التغيرات الكبيرة التي نشهدها في بنية أسواق العمل، في مهارات أسواق العمل وما إلى ذلك. الورقة الأولى للدكتور بول، وهي حول التعليم للمستقبل القائم على المعرفة. طبعا هذه الجلسة إن شاء الله احنا بدينا بالوقت تماما كما هو مخطط له، وبالتالي سيقوم الزميلين أو الزميلان
بعرض ورقتي العمل حوالي 20 إلى 25 دقيقة لكل منهما، ثم بعد ذلك سيتم فتح باب النقاش الذي نأمل بأن لا تبخلوا علينا في توجيه الأسئلة للكريمين. على عجالة، الورقتان تطرحان إشكاليات كبيرة جدا وتحديات كانت جهود إصلاح التعليم جهود متواضعة نتائجها لا سيما في المنطقة. السبب في ذلك أن منطلقات التخطيط للتعليم هي لا تربويا ولا اجتماعيا، وبالتالي فإن هدف النظم التعليمية إذا من لا زلنا نقول بأنه نقل المعرفة. نحن ما عدنا نتحدث عن نقل المعرفة، وبالتالي نحن لا نتحدث لأي نظام تعليمي إعادة إنتاج الماضي، وإنما في للتخطيط التنموي للدولة، وهذا إن شاء الله ما سنعرفه من المحاضرين. Dr. Paul, welcome again, and you have around 20-25 minutes. Is that enough? Sure. Thank you, Mr. Chair, and I first want to express my deep gratitude for inviting me to this major event, and especially for the conveners, His Excellency Minister of Education and Madam Director of RCEP, and I'm very grateful to be here. I was asked to tell you this morning about education future based on knowledge, prospects, and outlook. So let's start. See, this is a very, very huge topic, and like every time predicting the future almost guarantees that the future will refute you. So it is important to clarify that we are not trying to offer science fiction or political fiction. We are only trying, modestly, to take the measure of the recurring questions of knowledge in educational policy, a welcome recurrence as long as one speaking education's future closely with the question of knowledge is completely in line with the structure of the Sustainable Development Goals, which have just been adopted by the United Nations General Assembly. In this universal undertaking, with a time horizon of 2030, knowledge is not only making a comeback as a justification for the specific education objective, but also transversally for the reaching all economic, social, and political objectives set by the international community. Can we go to the next slide, please? Thank you. So, knowledge is so consubstantial with education that emphasizing education based on knowledge may seem a tautology. But a closer examination shows that things are not so simple. The dialogue over the last 15 years has seen a relative shift of the use of the word knowledge in educational policy question toward a more specific notion such as skill. The notion of skill, as useful as it is, especially in operationalization of educational policy, it's paradoxical and a bit annoying that the return of knowledge to the same policy not originate from the educational community itself, faithful to are really forced to follow behind education
behind the evolution dictated by production and trade systems. The question is legitimate because the story seems to be skills is seen by economists as too narrow and higher stage of international economics. Indeed, in the 1950s, in the context of the Cold War and East-West rivalry, that institutions such exhausting all dimensions of this revolution, it is perhaps Eric Schmidt, the ex-CEO of Google, who has best captured simultaneously both this breadth and speed in noting that if you digitized all communication since the dawn of humanity until 2000, today, this same volume of information is produced in 2 days. That's really mind-boggling. Next slide, please. And you see this exponential rise of the information age, ability to deal and this huge power of calculation together with the algorithm trend, and to understand that is key. It's very ambivalent from the point of view of individual autonomy. New differentiation in the use, but I think that going forward won't be anymore the barrier. It will be between the digitally literate and the new digital support suited for the first steps of learning. Next slide, please. But it is surely at the other end of the education spectrum that there is already a break, a disruptive break, more than an evolution. The most well-known phenomenon is the MOOC, the Massive Open Online Courses. According to Anand Agarwal, the CEO of edX, which was created by MIT and Harvard, that is a MOOC platform. The MOOCs offer new teaching opportunities accessible to everyone, whatever their origin or geographical location. The characteristics of these new teaching forms are flexibility, the ability to serve many, and access to an immense open online resource catalog. According to Anand Agarwal, typical residential university curricula of 5 to 6 years may in the near future be reduced to 1 year of distance learning, then 2 years of presence on campus, followed by a first professional experience, then a professional path which, far from ending the learning process, will inaugurate alternating between the two. Mr. Chair, I may have asked you how much I have left so that I don't go beyond my time. I think that's around 10. You have around 5 more minutes. Okay, so I wrap up. So one education economist, Alain Manga, does not hesitate to predict the coming of university wastelands, similar to industrial wastelands in regions of Western Europe and North America of old heavy industry. This extreme vision of the future with university wastelands and a higher education model based on open source and self-management is far from convincing for everyone. For example, for Professor Tan Chor Chuan of the National University of Singapore, the MOOCs are not able to take into account the heterogeneity of educational context. He urged governments to take into account the political dimension of this question, with the risk of disenfranchising national educational institutions facing transnational giants, whether coming from the most prestigious universities or not, which already enjoy surplus profit from their international position. Professor Chuan instead sees alliances multiplying between MOOC platforms and local institutions, for example, what is already happening in India and Africa, for adapting and contextualizing content, but also for preserving a more personal educational experience instead of a completely virtual higher education. It is also interesting to note that for more than a decade, it has been technically
and economically possible to have a completely virtual higher education. How come it did not happen? This is, I believe, for very good reason. On the contrary, there has been much development of mixed forms, classroom and distance, and of modularization of higher education. I probably don't want to rush, and maybe some of the observation will be for the discussion. So I will just invite ourselves to remember ourselves that there are, next slide please, next. Before, sorry. We used to think that there are 4 goals for education: the labor market task, the maximization of knowledge and skills as the second, the equal opportunity task, and the task of socialization. And education policy is all in keeping a balance between all of that. So as a final reference, I would come on back on the considering the evolution of educational systems in light of social and technological evolution. Next slide, please. The only sure thing is the centrality of the question of knowledge, not only as a service to a knowledge-based economy, but beyond the viewpoint limited to production, to the dissemination and sharing of knowledge in our society. It seems to us that there is less and less justification for the conflict between education as a service to the economy and education as a service to knowledge, provided that educational systems themselves fully assume their role in the new knowledge economy. So we call for a new leadership of education system on knowledge. The debate over the sustainable development goals have the virtue of proving that it is possible for the international community to have an agreement that is not watered down and that affirms education's own mission in the context of shared hopes and goals. This is the vision supported by UNESCO to promote education as a common good, to go beyond competition among the 3 regulators, social behaviors, the state, and the market, which too often are in competition for scholastic stakes. Therefore, the state must reposition education as a common good. This is, according to the definition, goods that humans share intrinsically in common and that they communicate to each other, such as values, civic virtues, and a sense of justice. These goods are therefore necessarily common for both their production and the profit that one can derive from them. For policies, this perspective allows one to go beyond individualistic considerations to create a collective meaning around goals and means. Also, with respect to state or market difficulties in adapting to the needs of different human communities, it offers the possibility of integrating various and different cultural interpretations of the common good in line with a renewed humanism. I thank you for your attention. شكرا جزيلا لدكتور بول على هذا العرض اللي يعني رصد في أوجه التحولات والمنطلقات التي ترتكز إليها عمليات تخطيط التعليم وتبني سياسات التعليم، مستعرضا طبعا مثل هذا البارادايم شيفت سواء فيما يتعلق وظيفة التعليم، ثم بعد ذلك فيما يتعلق بالانتقال من طور معين إلى أطوار أخرى. سنؤجل النقاش والأسئلة حول هذه الورقة حتى نستكمل الاستماع إلى الدكتور عبد اللطيف. عنوان ورقته: دور التعليم في بناء اقتصاد المعرفة لتحقيق التنمية. دكتور عبد اللطيف تفضل. بدي أتمنى على الأخوات والإخوة، لأنه في صوت يعني من المقاعد
عماله شوية بس بشتت الانتباه بالاستماع إلى المحاضرين الكريمين. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بحاول أختصر المحاضرة في 25 دقيقة. طبعا المحاضرة عن الاقتصاد المعرفي، السلايدات باللغة الإنجليزية لكن راح يكون الإلقاء باللغة العربية. الحديث عن الاقتصاد المعرفي حديث متشعب، وحديث في الفترات الأخيرة صار الكثير نطلق دائما شعار الاقتصاد المعرفي وأهميته، ولكن بكل بساطة أحب أن أؤكد على بعض التعريفات الأساسية اللي نحن يجب أن تكون جزء من مهامنا لإعداد برامج تعليمية تتواكب مع متطلبات الاقتصاد المعرفي. في البداية التغيرات والتحولات الاقتصادية اللي صارت في الفترة الأخيرة تحولات كبيرة، وخصوصا تعتمد على جانب التكنولوجي بشكل كبير، وأصبح الصراع والتنافس العالمي مبني على الاقتصاد المعرفي، بناء واقتصاديات الدول العالمية مبنية على المعرفة أو على إنتاج المعرفة من خلال التقنيات الحديثة. فالزمن اللي كان فيه الثروات الطبيعية كانت هي التي تعطي الفرصة للتطور الاقتصادي للدولة، هذا الزمن بدأ يتلاشى وبدأ يتحول، وفي تحولات كبيرة تصير أو منعطفات كبيرة نحن نعيشها الآن في هذا الزمان. فلذلك أصبح الثروة الحقيقية هي ثروة المعرفة، والاقتصاد المعرفي بكل بساطة أن كيف نحول المعرفة إلى ثروة هائلة. ولذلك أصبح لها المعرفة الآن والتكنولوجيا والتقنيات الحديثة لها قيمة هائلة تضاهي قيمة الثروات الطبيعية اللي كانت موجودة في السابق. فنحن الحمد لله كنا محظوظين في منطقة الخليج من الخمسينات والستينات فما بعد في الثروات الطبيعية بالنسبة للنفط والغاز، ولكن كلنا عارفين أن أصبح الاقتصاد الآن مبني على النولج، على المعرفة، وأهم ركائز هذه النولج بلا شك هو الجانب التعليمي. وإذا نظرنا إلى التغير في الحياة، النكست سلايد لو سمحت، التغير في الحياة في خلال العقد الماضي بنلاحظ أن هناك تطور غير عادي أصبح للحياة البشرية، ومنها إذا we go through quickly through presentation، منها الهيومن لايف اكسبكتنسي أصبحت more than doubled. نتكلم عن الانفنت mortality، الوفيات بالنسبة للانفنتس reduced by 90%. maternal mortality reduced by 99%. الكوست اوف electricity، نفس الكهرباء خفضت ب20 فولد تقريبا. الكوست اوف ترانسبورتيشن reduced by 100 فولد. التليكوم والانفورميشن تكنولوجي 1000 فولد. فلا بدون شك ان الاكسبوننشال جروث اصبح كل شيء اصبح سريع، اصبح اصغر، cheaper and better. النقله هذه كلها لها تاثيرات على الحياه الاجتماعيه وبلا شك على التعليم. هذا اذا الارقام اللي احط لكم اياها الان في العقد او في القرن الماضي، فما بالك باللي جاي خلال ال10 سنوات القادمه. فاذا رجعنا لموضوع النولج ايكونومي، ما هو الاقتصاد المعرفي، بنعرف بعض اساسياته وبعدين بننتقل ما هي التاثيرات المستقبليه او المنعطفات التغييريه اللي صارت في التقنيات اللي راح تاثر على الحياه الاجتماعيه، وبدون شك راح تاثر على التعليم وعلى الوظائف اللي ممكنه في المستقبل. فالنولج بيست ايكونومي يعتمد على 4 ركائز اساسيه. اول شيء اللي هو التليكوميونيكيشن انفراستراكشر، ونحن الحمد لله في دوله عندنا الانفراستراكشر او البنيه التحتيه للخدمات الاتصالات والتواصل من على اعلى مستوى دول العالم. تعتمد على الريسيرش والديفلوبمنت، البحث والتطوير. الليجيسليشن والجفرننس، التشريعات بدون شك هي دور اساسي، ولكن الركيزه الاهم في هذا كله هو الاديوكيشن من ناحيه الكرياتيفيتي والتالنت. والاديوكيشن لا يبدا من المرحله الجامعيه، وانما يبدا من مرحله رياض الاطفال. فاذا اعتقادنا نحن الايكونومي والتطوير والابحاث والريسيرش والتالنت هي مواهب على مستوى التعليم الجامعي، نحن خاطئين. هي تبدا من مراحل رياض الاطفال، وكيف نعد الجيل القادم انه يواكب هذه التغيرات.
فبدون شك ان من اهم العوامل اللي تعتمد عليها الاقتصاد المعرفي هو تطوير الافكار والمواهب والابداع والكرياتيفيتي والابتكار كذلك، التي هي تقود التطوير الاقتصادي والتطوير على مستوى التنميه الشامله. كذلك اذا شويه هيستوري بشكل سريع، اذا نظرنا للقرن ال19 وكيف كانت التطورات اللي صارت في القرن ال19، في ايام الثروه الصناعيه كان هناك اعتماد كبير على الليبر اللي يسمونهم الوايت كولر والبلو كولر كذلك، اللي هم الصنايعيه يعني بالاصح الحرفيين خلينا نقول. وكان هناك انفستمنت كبير على تطوير الحرفيين بشكل كبير في مرحله الثروه الصناعيه. فلما انتقلنا للقرن العشرين صار التركيز اكثر على النولج، وزميلي المتحدث السابق اكد على هذا الجانب وكيف اهميه النولج تدرايف الايكونومي كاحدى الباور اوف نولج اللي كانت. لذلك نحن اصبحنا انتقلنا من مرحله اللي هي المهنيه والحرفيه الى المرحله الاكاديميه التعليميه، فلذلك اصبحت مناهجنا في التعليم تركز بشكل كبير على الجانب النظري وعلى الجانب الاكاديمي، لدرجه ان اصبحنا يعني خلينا نقول نظريين او اكاديميين اكثر من اللازم، وصارت حلقه مفقوده هناك بيننا وبين متطلبات سوق العمل من ناحيه مهاريه ومن ناحيه وظيفيه كذلك. اما اذا جينا نتحدث عن المستقبل وما هو تاثير التكنولوجيا، انا بستعرض معاكم ورقه عن ما هو تاثير التكنولوجيا والمنعطفات اللي جايه في خلال ال5 وال10 سنوات القادمه. بدون شك اذا نحن اليوم عايشين ومنبهرين ببعض التقنيات الحديثه اللي موجوده حوالينا من خلال الايفون والهواتف الذكيه، وان نقدر نستقبل بعض الفيديو كليبات انستنت، هذا ولا شيء مقارنه بال5 وال10 سنوات القادمه. اللي جاي يعني اكثر بكثير من الواقع الحين. هذا ليس كلام من الخيال العلمي خلينا نقول، او كلام فرضيات او في مراكز ابحاث او في مراحل التطوير، انما كلنا نتكلم عن التطورات القادمه. المنعطف اللي جايين فيه المتغير او التحول القادم تحول كبير جدا في مجال فارماسيست في الهيلث كير راح يكون موجود في ذاك الوقت. استخدام الروبوت اليوم نحن نشوفه، لكن الروبوت حتى على مستوى النانو ليفل، ان في بعض العمليات ممكن تجرى من خلال الروبوت، من خلال نانو روبوت يدخل في جسم الانسان، هو قاعد يعني في عنده اكسرسايز معين او في وقت هذا ويقوم بعمليه جراحيه معينه من خلال الروبوتات هذه اللي تكون حتى في جسم الانسان ممكن تستخدم. فاستخدام التقنيات الروبوت عالم راح يغير حياتنا بشكل كبير. 10% reading glasses connected to the internet. الجلاسز reading glasses الاكسس للانفورميشن بتكون موجوده بسهوله اكثر. اتس كليك اوف بutton، كل المعلومات حاضره امامك وانت تتكلم مع الاشخاص، مش بس معلومات موجوده في مكان ما، المعلومات للشخص اللي امامك انت اوريدي يو سنس من خلال السنسر، وتعرف كل السي في والباك جراوند والشخص هذا من وين جاي من خلال الريدنج جلاسز والانترنت. لذلك نشوف الاستخدامات المختلفة في المجال الهيلث كير والديفايسز والكونكتيفيتي راح يكون لها أثر كبير. طبعا بدون شك أنا أتكلم عن هذه الأمور لأن إذا نتكلم عن تخطيط التعليم هذا راح يكون جزء كبير لها في الوظائف المستقبلية، فلازم نبنيها على مستقبل التعليم كذلك. 80% of people with a digital presence in the internet. طبعا احنا اليوم الإحصائيات الأخيرة نتكلم عن 43% من الناس اللي في العالم are connected to the internet. فلما نتكلم عن 80% معناته الجلوبال كله access لانفورميشن